Anna. Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. حنا لو 8 مازال عندنا في الدار، غادي يبقى لنا ان شاء الله تيصل لانيفرسير نتاع ملك عاد غيزول. جيسبر فريمون تكونوا لاباس، يكون هاد لا فان ديال 2019 كدوز بيان. باسكو كاملين كنعيا جو سي با بوكو كنبقاو كنتسناو لاني بروشين بحال زعما جو سي با شنو غيتبدل، هو راه غير نهار كيديك في نهار. بريف لو سوجي نتاع لا فيديو نتاع هاد النهار ماشي هو هذا، سي اونفان غنديروا لو شونجمون في لا كويزين اللي انا كنت باغيه، اللي ملي جينا للدار هادي وحنا كنقولوا غادي نصبروا غنديروا غنفعلوا، مي نوبه المهم كتبقى كدير اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا. الا دابا صافا فير يعني 6 موا وحنايا ساكنين هنايا، اي جو بونس كي ديتي طون اننا نقادوا لا كويزين كيفاش حنا كنا باغيين. دونك اول حاجه اللي غنقول لكم باي باي سباراغوس، اي غنوريكم لا كويزين دابا باش تشوفوا لو افون لو ابري اي لو بوندون، وغتشوفوا كلشي بالديتاي في هاد لا فيديو هادي. معلم صباح في الدار. المهم هادشي كامل مروبل، مي بغيت نوريكم غير هاد لا كولور هادي، et بغيتكم تقولوا لها باي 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 باسكو لا اون اي اون تران كنصبروا. اي فوالا هانتوما ديجا هكا غادي يبان لكم لو بلون ملي درناه هنايا كيفاش عطى لي كلا وعطى البيوضيه لهاد البلاصه هادي، كيفاش تبدل اللون ديالها، كيفاش تبدل داكشي كامل. الا جو مو دي واش غادي نخليها فريمون هكا بيضاء ولا غادي نجي غادي ندير شي حاجه اونتر، باسكو غير لا هكا فريمون عجبتني. فوالا دونك دابا سافا اتر الصباغه، اي انتوما معنا هاد النهار واليوم وغدا وجو سي با شحال باش غادي تشوفوا لي شونجمون كاملين ديال لا كويزين. جو ريغول مي راه مهدي لي صبغ. فوالا الماتيريال هو هذا لو بتي بانسو. هاد اللعيبه هادي جافي توجور انفي انني نقيس فيها، ملي كنشوف هذاك لي ماغازان ديال ديكوراسيون، مي لي ماغازان لي زيميسيون كيديروها. اي فوالا la finition pas mal à style haj, la finition pas mal. زوينه زعما. سي فاتيغو يلا سالينا عاد دابا عاد بالصباغه، اي فريمون سا بري نهار كامل. بون نهار كامل شحال الساعه هادي 5:30. جو بو دير نهار كامل من 11:30، من 11 جو بونس ل 11:30 حنا كنصبروا. المهم زعما جاتني بيزار انه هاد الوقت هذا كامل ما يدير شويه انا ندير شويه. بون عندي صباغه هنايا. الوغ دابا لقيتيوني غادي نمشي لميزون دو موند وغادي نمشي لبريكو قبل ما يشدو ميزون دو موند باسكو شفت عندهم كلكو تروك مي اوسي باش نساليكم معايا. اي بريكو حتى هو حيت كنا باغيين نديرو واحد لو كارلاج اون غري، مي دابا جاب الله غادي نبدلو البلان. اي صافي دونك دابا طلعت درت لا كريم يدي.
هنا جيت لا بارتي اللي جادور اللي هي لا ديكو ديال نويل. فريمون عندهم داكشي زوين بزاف. غنوريكم. Bon, direction Brico Plan Hit. Planit. Ok, voilà. باش نشوفو pour le cousinage, je vais voir pour le carrelage اللي كنا عوالين ناخدو. المهم غنعاودو نقادو لي زيدي فيو كو دابا الصباغه خرجت زعما درناها. خاصني نبدل الضو ديال الدار باسكو الدار فريمون عندي فيها لا لوميير تاميزي بزاف اي او بوين كو ملي غنجي ندير ستوري ولا شي حاجه خاصني نمشي بالغينغ ديالي اي فوالا دونك دوسا نجولو من بعد. مون كو دو كور سي سا سي هاد لا بارتي هكا اللي كتكون خشب اي كارلاج من الفوق مي بون فرانشمون تلفت ديجا ملي صبغت دابا الكوزينه عطاتني لو بلون ما بقيتش باغيه نغلقها مي افون كنت غندير هاد لا كولور هادي فوالا سيتي سيت كولور لا مي كانت بيان سور الطرف نتاع الكارلاج كان صغر من هكا مي لا تلفت مي بون جو فو فير ان تور. الوغ لقيتيه سا جادور هكا الزليج ديالنا زليج كحل مي هذا غادي يغلق. سا هذا افي كارو دو سيمون زوين ما شحال فيه الطرف تيلي جوج كل جوج ملاصقين. كارلاج هذا فوالا كلشي مور اي سول. Ça aussi j'aime bien. Alors, زليج c'est mon coup de cœur. Il y a ça aussi mais انا غادي نرجع للكوزينه اللي كانت عندي في الدار القديمه avec le bleu et moi كرهت le bleu. Il y a ça aussi حتى هذا زوين هذا لو كادر هكا تكون يعطيو لي هكا كامل ندير كوزينتي. Il y a ça aussi وهذا du carrelage en gris clair. Vous voyez ça. المهم انا بغيت شي حاجه اللي نمسحها. الوغ جو مونطر شنو اللي عجبني اوسي هنايا في بريكو سي لي بابي بان مي فريمون جادور زوينين بزاف. انا مون كو دو كور هما لي فلوري مي حتى هذا عاطي زوين دونك ان فيت لقيتوني كنفكر في البلاصه فين كنفيلمي لي فيديو بوركوا با ندير هكا ان بتي بابي بان في شي بلاصه مي فريمون اي سون تري جولي. صباح الخير. اليوم نهار جديد بحال شتيو الروينه ديال الكوزينه مازال محطوطه في صاله مونجي حيت باقي ما ساليناها البارح يلا قدينا نصبغو. اليوم غادي نركبو الكارلاج ان شاء الله ونجمع الروينه. الوغ لي شيري اول حاجه اللي كنديروها في الحيط حيت دابا حنا يلا صبغنا وملي كتكون الصباغه وكيكون الحيط هكا ليس اي صح لي لا غلطت قلت ماشي حاجه ماشي هي ديك. المهم خاص ان اكروشور شي حاجه فين تشد سيما وزليج. المهم حنا كنديرو غير بيدينا اي سي لا بروميير فوا دونك خدينا هذا سي ان اكروشور من بريكو سميتو ان برايمر يونيفرسال فوالا تو سامبلومون كديرو على لا بارتي اللي غادي ديرو فيها وكتخليوه يلبس واحد 30 مينوت مينيموم 30 مينوت ان فيت. اي في الوقت اللي هو غادي يلبس فيها حنايا غادي نمشيو لاكسيون اكسيون كيجيب حرق باص. دوكو ما صورتلكمش ملي كنت في اكسيون حيت ديجا كنعامرو بالناس بزاف. دابا رجعنا لهنا للكوزينه فريمون صعيبه. دونك دابا غادي نركبو زليج لا سي سكو جو سافي با سكو زليج خاصو يفزك قبل ما تركب في الحال. ليس بحال شي
Mais c'est tout ça d'abord بداو يديروا داك الشيء بيو كدا تيجدو هنا داير ا بلس ها هو ايكو 5 tu vois. Voilà le résultat final. Yeah. Anna, j'ai trop aimé, j'ai adoré. Quand tu me dis que le rose, je vous montre. Donc déjà, la partie là, on l'a débarrassé. Si vous avez remarqué, le micro-ondes qui est là, mais après on a une étagère. Et la partie carrelage. Donc on a opté pour une seule ligne, ما نديروش جوج باش ما تجيناش عامره بزاف. Surtout que بغينا ديك البيوضيات شينا الصباغه بيضاء هنايا. Voilà. Et voilà. Donc هاد لو كارلاج هذا خديناه من بريكو. Donc هادو كيتباعوا à la pièce. Et حنايا on a choisi le modèle. Donc ils avaient 3 modèles, كان هذا وهذا وهذا. Donc حنا on a décidé de faire les deux, les trois pardon. Mais à chaque fois كنديروا un motif كنتبعوه بهادي عاوتاني كنتبعوه بهادي. Si vous voyez donc هاد البلاصه ديالي كان عندي فيها ميكرووند vraiment كنخابط البلاصه بزاف. Et là هاد لو باني هذا المهم كنت دايره فيه لو بان ولا دابا درت فيه دي فروي فريمون تو كيجي زوين. اي هذا خديته من ميزون دو موند سيتي ا 15 اورو 14,99 شنو اخر شريت جديد بون لا هنا vous savez mon thermomix اللي هو mon meilleur ami avec le toaster حيت فريمون on toast le pain chaque matin. هادو سي دي نوفيل تاس باسكو ان فيت الا قلتي كانت عندي هاد لابارتي هادي اي ما كنتش عارفه شنو غادي ندير فيها. اي لا درت هنايا فيها دي تاس اللي هما بلا كولور بور فو دير لانكدوت. شرينا لي تاس حيت عجبونا وقادينا الكالاج على حساب لي تاس. دونك هادو دي تاس ميزون دو موند. هاد الابان تاع لي زابيريتيف. اي لو تروك اون او غادي يكون فيه باغ اكزومبل دي كوكي. اي جينا لهاد لو كوتي هذا ديال الشرجم. اي هنا فريمون كنت باغيه ايبوري خاوي حيت كنت عمرته بالتخربيق. دونك هنايا كاين يا دو سو. دونك سي تو بريبار طون تي ولا طون كافي غادي تاخد هذا السكار. دونك هذه حتى هي نيت ميزون دو موند. اي لو بري ديالها سي 14,99 عاد كاينه الكبيره. Et vraiment j'y ai زوينه. Et je pense c'est à vous de me dire. Donc هذه غندير فيها حتى هي الملحه حدا البوطه غير باقي ما مشيت نشريها. خديت هنايا une boîte de thé comme ceci اللي باقي ما عمرتها كومبليتمون vu que ما عنديش لي تي بزاف. لي موديل اللي عندي هما هادو فوالا تي بوكس محطوطه هنايا. اي لا خديت هاد اللعيبه هادي كو جي ادوري. دونك هادو هما من ميزون دو موند. سا كوت اون هيستوار ديال نشوفو كاملين ديال 10 اورو. اي هادي دايره فيها البصله بحال شتيو اونيون روج بحال مكتوبه هنايا فيها. اي كاين ان فيت ان غرو سو بحال هذا هو جوست بور لي بوم دو تير مي جاني كبير بزاف. اي خفتو ما يتساهليش فهاد لابارتي هادي اللي عندي فيو كو فريمون ماشي كبيره. دونك خديت واحد اخر اللي نيت مكتوبه فيه اونيون روج مي ما فيش لي اونيون فيه لي بوم دو تير. بيان سور هادو سي فوز ايت انتريسي راه كاين حتى واحد اخر صغيور نتاع الثومه. خلاص هادي فولا كونيسي. هادي كنت خديتها من كازا بحال اللي قلت لكم. لو ميكرووند هنايا مازال غادي يطلع نديرو له اون ايتاجير. اي بي فوالا. اي بور هاديك ديال السكار جو مي ديزي كو جو في اشتي اون اوتر اللي غادي ندير هنايا او نيفو ديال البوطه. دونك هنايا ملحه ليبزار اي ويل دوليف.
Et puis voilà, ou le bota. Elle dit, oula, le passe-temps favori, انها تمسح وتقعد. Et puis voilà, vraiment je suis très contente de la cuisine. عجبتني. Enfin, d'abord قلت لهم غادي نبقى ندخل ونطيب. حيت كنت دايره اضراب على الكوزينه حيت ديك الحمر كان كيضيق على النفس. Et puis voilà, j'espère ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم. ما تنساوش تتبعوني في انستغرام ديالي اللي غنخليه لكم هنايا لي زافي اوفيسيال. جو في دو غرو بيزو وبسلامه.